أول ما دخلت الجامعة إنه أنت خلصت توجيهي وداخلة على الجامعة، إيش كنت بفكرة الجامعة؟ كنت بفكر دخلنا مش عارفين لما ايش كنت صنفور هيك زي الابايل بعيد عنك. الجامعة حلوة ووردية كتير. الله كوكب زمردة. أيوة. وطلعت إيش؟ كوكب عطافة. إشي فيش فيه دراسة. طيب وبعد ما دخلت شو اكتشفتي؟ برضو إشي فيش فيه دراسة. أو لا إشي فيه دراسة بس أنت ما درستيش. وهيك. والضحكة هاي. كنت بفكرها مكان حلو لطيف وإني راح آجي وأنبسط وزي الملاهي، بس طلع حسد كبير. كنت بتفكري الجامعة ملاهي؟ إيه كنت بفكرها شيء لطيف وحلو. دخلت الجامعة بعد الصف السادس. أول يوم بالجامعة كيف كان؟ كان بجنن. أول يوم إلي لما دخلت الجامعة لا حسيت بصدمة. تذكروا زي كنا امبارح. التنهيدة هاي اللي أعطيتني إياها يعني إشي غريب إنه أول مرة تدخل جامعة وشعور غريب يعني. شوي تاخد عليها شوي علاقتكم قوت يعني قوية حتى جامعة. بنحكي على الجامعة يعني إيش أنت بتحكي؟ جامعة صار بخزي مخيف. بخزي ولا هلا بخزي؟ هلا انا جيت من بيئه لبيئه. لا ما اختلفتش على البيئة عادي. انا اختلفت لان كنت دخلت الجامعه ما بعرفش حدا من مره. دخلت مع ربد. هذا هو. دخلت معربد علي؟ لا كنت مفكرة الجامعة صراحة بدها تكون أصعب من هيك. راح اتدلع من البنات، ضليت قاعد في الشمس سنة. كمان يعني بنات طلع شباب. نسوان زي الرز. دخلت على حمام الشباب. أول شيء مش عارفين وين الله حاطتنا. أنا الحاملة كاس نسكافيه وداخلة مكيفة حالي. فكرة حالك جاية وقعت علي وقعدت على محل ولزقت المسكاف بنطلوني. هذا أول يوم بالجامعة. كيف كان؟ أنا من شعري شدوني على الجامعة. بالجامعة انا متذكر امبارح شو اكل. لا احكي لي. منيح تمام. منيح ألف مبروك. مع محاضرات مش إلنا. بالضبط. دخلت على المحاضرة خلصت المحاضرة بعدين عرفنا إنه هاي مش محاضرتنا. زي المدرسة بس تروح تتسلى فيه أكثر. طيب وبعدين شو اكتشفت؟ إنه محل بتسلوا عليك فيه 100%. طلعت على راسنا. طلعت الحياة صعبة يا ماما. شفنا جحيم. أنا رح ندسمس هذا الفصل. طب أنا راح أخلص توجيه السنة هاي، بتنصحوني أدخل الجامعة ولا لا؟ أنا توجيهي. كان أولاد. أنا بصراحة. ما بتنصحوني ولا لا؟ لا خليك في الدار. الحلال اللي تبسطك وتطبخ لك وتسر عليك. تجوز سنتين. الله على خير. الله وياك بالثالثة والرابعة. مش منظرك مخلص توجيه السنه هاي. بالضبط. مش ظابطه معك. عمرك غشيتي؟ طبعا. اوكي هذا الكل بغش. هلا بنغش بالاجوبه. واغش ولا ما غشش؟ اغش وادرس اول باول مع بعض. أو تدرس أول بأول بس إنه أهم شيء تغش. لا كنت أغش وانطردت من المحاضرات يعني عادي كان الوضع. هلا شكلي راح اطردك، احكي لي ليش؟ لانه في واحده وراك بتغششك. لا والله عن جد انطردت من المحاضرة. طيب لما في النهايه دائما في اخر الامتحان بكتبوا لكم الدكاتره انه جود لك مع التوفيق، انتوا شو بتردوا عليهم؟ ما بنرد. انت بالك بنجاوب على الامتحان اصلا يعني. عشان نرد على اخره. شو بتوجهوا له رساله؟ حسبي الله وفيك هيك امتحان. تصور هذا يعني. الله يسامحكم الدنيا وين؟ يعني في النهايه فيش دكتور بجيب اسئله خارجيه يعني. وين حسن؟ انا سمعت حسام انت شكله مرتش. عليك. هلا اذا كان سهل وكتبوا جود لك منيح، بس ما يكونوا حاطينه فيش له جواب للامتحان هون مصيبه الجود لك تاعتهم. اللي طخك بالفرد بقول لك متاسف بعد. جود لك هذا لك بمشي بجنازتك هيك رسمي. له شكرا كثير. على ايش؟ الشيء الوحيد اللي ممكن افهمه في الامتحان. رجع الزمن تمام تدخل الجامعة؟ لا بتجوز. اليوم بالجامعة كيف كان؟ أول يوم بالجامعة ما كانش قبل 4 سنين، كان قبل 6. رنا يلا يلا يا اخوي. يلا يا خالتي. طيب انا كنت فكر لا أنا. يعني حطوكي سايلنت اليوم يعني ولا ايش؟ طب ليش فست الصوت؟ وين رايح صوتك؟ خليكي مسكيتها وبدنا نسوي المقابلة. البرايس عليك. شو السؤال؟ جيلها ميت الجوع مشان الله. طب ما هو بدي آكل. انت قلتي بالكاميرا على فكرة، انت شايفة وين الكاميرا؟ اسمع من الآخر سكر الكاميرا جعت أنا. شو الأكل؟ كله راح ينزل. ايش اسمك انت؟ سيلينا تعالي لهون. اول يوم بالجامعة كيف كان؟ أنا سنة أولى يعني بس أسوأ يوم.
بداية الحياة السوداء. ايش كنت افكر؟ هدول إلي ايش كنت افكر؟ تفضل. هلا تعال يا كاميرا مان. خط ابوك طويل. خط ابوك طويل، خط ابوك طويل، خط ابوك طويل، خط ابوك طويل. خطبوني مين وابوي مين. انا ما كنتش متوقعه. في عندنا مقابلة في 3 كاميرات هناك، انت مش معنا بالمرة. اول يوم بتتذكريش قبل 4 سنين. ايش بدك انت بالضبط؟ بديش شيء. ارجع مكانك. بديش ارجع مكانك يلا. كنتي صنفورة هلا ايش؟ شرشبيل. بصير اسألكم سؤال للكاميرا؟ تفضلوا بعدين لا وهربوا. المدرسة بدها هز كتافها، بدها رأس شرقي. شو ولا شيء. انا اليزا طبعا اخذت الكاميرا من حسام عشان تسوي معنا مقابلة انا وحسام، انا والمصور. طيب يكون عندك نظرة مستقبلية جد بدك تسوي. على اساس عندك النظرة. عندي. واضح. كنت فكرتها كثير منيح. اوكي. ما فكرت في الموضوع. اللي انا كنت اتوقع يعني تمام. شو اكتشفت؟ اكتشفت انه يعني مجهود الجد. خلص روح. اللي كانوا يحكوا لي انه الجامعة كثير اريح من المدرسة، فكمان هم كمان طلعوا كثير غلطانين. احنا كلنا غلطانين اصلا. كلنا غلطانين. احنا اجينا بالغلط اصلا، العالم غلطة. بالضبط. ليش انتوا عندكم اكبر صندوق مصاري؟ لانه متوقعين الربح كثير عالي يكون عندهم. وملان ولا فاضي؟ اذا حاب يفتحوا شوف الجواب عندنا. ملان ولا فاضي؟ ملان طبعا ملان. طيب ماشي. اي ساعة بتروحوا؟ كانوا ينادوك صنفورة؟ لا. ولا؟ مين كان يسترجي؟ ايش منكم من الحديقة اللي انتوا فيها؟ فيها قوانين راسة أكثر. راسة؟ أول مرة بسمعها. شو بتدرسي؟ عربي. اوكي طيب بيطلع لك. فدخلت سويت مشكلة مع الحرس وسويت اللي بدي اياه. الضرب الثاني انت ضربت الحرس ولا هم؟ عيب. عيب السؤال. صرنا نتعب وصرنا نتطاوش وصرنا نحرد من بعض يعني وعادي، وهلا صرنا مع هاي بعض. مشاكل شخصية خلوها بالبيت. عرفنا عن حالك منجد خروف. نديم. يا عيوني. نديم عرفنا عن حالك. نديم. طارق عرفنا عن حالك. طارق. طيب جوزيف عرفنا عن حالك. جوزيف عرفك عن حالي. لا انا مش عم بتهبل على حدا. لا بتحضريني مش حلو. على الفيسبوك بشوفك. لا هذاك واحد تاني. عن مين؟ أنت محمود. لا مأمون انا. شايف هذاك محمود. تعرفك كثير. والله تتمسخروا علينا احنا هذا السؤال منيح. الأسئلة الثانية بكون يتخوت راس مع الناس. بتخوت. طب بس سؤال. لو انا بدي ادخل الجامعة تمام تنصحيني ولا لا؟ بنصحك طبعا. ليش؟ يعني حلوة الجامعة، منيحة مفيدة كل شيء.